الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. ما شاء الله. وكذلك نجزي المحسنين. ما شاء الله. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. ما شاء الله. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. وكذلك نجزي المحسنين. ما شاء الله. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك هيت لك هيت لك هيت لك هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر